مين ده؟ الكوريونيك كافيتي كان حواليا. والجدار اللي بره ده اسمه ايه؟ كوريون. مركزين معايا؟ طيب الوول بتاع الامنيوتيك كافيتي ده سميناه ايه؟ امنيون. يبقى كلمه امنيون يعني ايه؟ وول اوف ذا امنيوتيك كافيتي. يلا نشوف مع بعض. ايه هو الامنيون؟ ذا ميمبرين which lines يعني لاينز يبطل الامنيوتيك ايه؟ كافيتي. فورميشن اوف ذا امنيوتيك كافيتي كان ازاي؟ نشوف الكلام دلوقتي كده بسرعه. كان في حاجه اسمها امنيون بلاست. وفي اليوم ال 12 حصل ايه والكلام ده كله. شوف الصوره. ده في اليوم الثاني. فاكرين يا جماعه؟ during implantation البلاست سيست كان فيه انر سيل ماس. في اليوم الثاني اول حاجه حصلت الخلايا اللي تحت بقت مكعبات وعملت طاقه اسمها هايبوبلاست. وبقيه الخلايا من الانر سيل ماس اتكون فيها كافيتي. شايفين الكافيتي ده؟ ايه اللي عمله؟ يقول لي الكافيتي ده اتعمل من الخلايا اللي فوقيه. الابر سيلز اوف انر سيل ماس هتنزل فلويد ويسموا الخلايا دي امنيو بلاست. فاكرين الكلام ده؟ في اليوم الثامن بيتعمل حاجه اسمها امنيو بلاست. ده السيتو وده السايتو. بص دول مين؟ دول الابر سيلز من الانر سيل ماس. يبقى الانر سيل ماس اللور سيلز عملت الهايبو بلاست وبقيه الخلايا الابر سيلز منها اللي لازقه في السايتو هتعمل حاجه اسمها امنيو بلاست تعمل فلويد. ده اول ظهور للكافيتي اللي اسمها امنيوتيك كافيتي. الروف بتاعها مين؟ يقول لي الروف الامنيو بلاست. والفلور مين؟ مين الخلايا اللي تحتها؟ مين دول؟ التول كولومنر دول الايبي بلاست. ده اول ظهور لحاجه اسمها امنيوتيك ايه كافيتي. ايه اللي هيحصل بعد كده للامنيوتيك كافيتي؟ تعالوا نشوف. enlargement of amniotic cavity due to ايه؟ due to more formation of fluid from the amnioblast. كل ده احنا لسه ما عملناش الفولدنج. احنا لسه في اليوم التاسع والعاشر. الروف بتاع الامنيوتيك كافيتي معمول من مين؟ امنيوبلاست. والفلور معمول من مين؟ ايبي بلاست. واللي بين الفلور والروف هيبقى مين؟ الامنيوتيك كافيتي زي ما فكرتكم ان ده سكشن. يعني انا من بره بشوف كوره مقفوله اسمها بلاست سيست. اوكي؟ فده مرحله لسه البلاست سيست. اول ظهور الامنيوتيك كافيتي كان في اليوم الكام يا جماعه؟ في اليوم الثاني. فين؟ في الابر بارت اوف انر سيل ماس. ازاي؟ يقول لي الابر سيلز من الانر سيل ماس اللي هم دول كونوا فلويد. الفلويد ده فتح كافيتي والكافيتي سميناها امنيوتيك ايه؟ امنيوتيك كافيتي. ايه اللي حصل؟ ما بقتش البلاست سيست بقت كورونيك فيسك. ليه؟ اصل ظهرت طبقه ثالثه فصلت الديسك من الامنيوتيك واليوكساك عن الكورن من بره. والطبقه الثالثه دي اسمها اكسترا امنيوتيك ميزوديرم. والطبقه دي حصل فيها كافيتي اسمه اكسترا امنيوتيك سيلوم او كورونيك كافيتي. ما عدا الحته دي اسمها كورونيك ايه؟ ستوب. وده مين ده؟ اللي ده متغطي بسوماتيك ميزوديرم. الامنيوتيك كافيتي دلوقتي بقى متغطي بسوماتيك ميزوديرم. يبقى اول ظهور الامنيوتيك كافيتي في اليوم الكام؟ الثاني. ازاي؟ في الابر سيلز اوف انر سيل ماس. اول خلايا من فوق خالص لازقه في السايتوروفوبلاست هتعمل فلويد تخلق كافيتي اسمها امنيوتيك كافيتي. بكده يبقى الامنيوتيك كافيتي الروف بتاعها معمول من الامنيوبلاست والفلور من مين؟ من الايبي ايه؟ بلاست. دي مرحله البلاست سيستم. في اليوم ال 12 هيظهر طبقه ثالثه انر للسايتوروفوبلاست اسمها اكسترا امبريونيك ميزوديرم ويتحول اسم البلاست سيست الى كوريونيك فيسكل. تمام؟ والكوريونيك فيسكل دي طبقه جديده اللي ظهرت مش هتفضل كتير لان هيحصل فيها كافيتي. والكافيتي ده اسمه ايه اللي بيحيط بالامبريو بالتو كافيتيز اللي حواليه؟ اسم الكافيتي دي كوريونيك ايه؟ كوريونيك كافيتي. والسيلز اللي فضلت من الاكسترا امبريونيك ميزوديرم فضلت شويه مبطلين السايتوروفوبلاست اسمه سوماتيك واللي مغطي الامنيوتيك كافيتي اسمه سوماتيك لكن اللي مغطي اليوكساك اسمه ايه؟ سبلان. مين الحته اللي ما حصلش فيها كافيتي؟ هي كونكتنج ايه؟ كونكتنج ستوب. بعد كده هيحصل ايه؟ يقول لي في هذه المرحله بعد نخلص المرحله دي دخلنا الاسبوع الثالث يبتدي الامبريونيك ديسك ده يبقى 3 طبقات. كان الاول ايبي بلاست وخلايا نزلت عملت اندوديرم وخلايا نزلت عملت ميزوديرم. وبعد ما نزلت النوتوكود والاندو والميزو الايبي بلاست اللي فاضل فوق ما بقاش اسمه ايبي بلاست بقى اسمه اكتوديرم. والقبه اللي فوقيه امنيوتيك كافيتي. الجنكشن بين الامنيوتيك كافيتي فين؟ بين الامنيوتيك كافيتي والاكتوديرم هنا على الحافه بتاعت الجسم. القبه دي يا جماعه ماسكه فين؟ ماسكه هنا. فيقول لي بقى المارجن ده الجنكشن ده يسموه ايه؟ امنيو اكتوديرمال جنكشن. تاني بعد الامبريونيك ديسك بقى 3 طبقات. كان الاول قبل ما يبقى 3 طبقات كانت
الطبقه الفوقانيه اسمها ايبي بلاست. ايه اللي خلى الايبي بلاست تبقى اكتوديرم؟ نزل الخلايا في الطرف الوسطى عملت فوتوكورت. قبل الفوتوكورت عملت طبقه اسمها اندوديرم. يبقى استبدلنا الهايبوبلاست بقى اسمه ايه؟ اندوديرم. نزلت خلايا مشت قدام فوتوكورت. خلايا ثانيه انترا جريد ميزوديرم. بعد ما عمل دوره الثلاث ادوار دول نزلت خلايا من الايبي بلاست عملت طبقه اندو، خلايا عملت فوتوكورت، خلايا عملت ميزوديرم بين الطبقتين. بقى اللي فاضل من الايبي بلاست فوق بقى اسمه اكتوديرم. وما زالت لسه القبه اللي فوق اسمها امنيوتيك كافيتي. الامنيوتيك كافيتي تتلاقى مع الاكتوديرم على المارجن بتاعه. الجنكشن ده اسمه ايه؟ امنيو اكتوديرمال جنكشن. عارفين الامنيو اكتوديرمال جنكشن ده يحصل ايه بعد كده؟ لما يحصل مور اكسبانشن في الامنيوتيك كافيتي يبتدي يحصل فولدنج. فيبتدي ان الامنيو اكتوديرمال جنكشن يبقى هنا حوالين رينج. عارفين الفولدنج هيد فولد تيل فولد لاترال فولد مش قبل بعض لان في حاجات طالعه من بطن البيبي. فالمارجن اللي كان على البريفري بتاع الديسك قبل الفولدنج لما يتني البيبي على بعضه كده يبقى عندنا رينج. عارفين الرينج ده هو مين؟ هو نفسه الامنيو اكتوديرمال جنكشن. بعد ما كورت الديسك كورته فبقى دلوقتي من قدام الامنيو اكتوديرمال جنكشن اللي كانت هنا بقت حوالين الرينج اللي في بطن البيبي. بريميتيف امبيليكال رينج. المره الثانيه احسن. الامنيوتيك كافيتي بتعمل ازاي يا جماعه في اليوم الكام بدايتنا؟ الثاني. اليوكساك في اليوم التاسع على فكره. طيب الامنيوتيك كافيتي اتكونت ازاي؟ يقول لي في اليوم ده كان الانوسيل ماس اللور سيلز عملت طبقه اسمها هايبوبلاست وبقيه الخلايا. اعلى طبقه خلايا نزلت في السايتوبلازم هتنزل فلويد فتعمل امنيوتيك كافيتي. الروف بتاع الامنيوتيك كافيتي امنيوبلاست والفلور ايبي بلاست. خلاص كده؟ تمام جميل جدا. طيب بعد كده حصل ايه؟ ده احنا في مرحله دلوقتي البلاستوسيست امنيوتيك كافيتي ديسك معمول من ايبي بلاست وهايبوبلاست ويوكساك بتاعها. وبره الكلام ده كله في كافيتي اسمها كورونيك ايه؟ كوريونيك كافيتي. ايه اللي هيحصل بعد كده؟ يقول لي الامنيوتيك كافيتي في الاسبوع الثالث هتكبر اكتر والديسك اللي تحتي مش هيبقى ايبي بلاست زي الاول لان الايبي بلاست ده هيبعت خلايا تحتيه اندرماليه ونوتوكورد وميزوديرم وهو نفسه يتغير اسمه. اللي فاضل منه ما نزلش هيبقى اللي فاضل منه بقى اسمه اكتوديرم. وهنا يبقى الجنكشن بين الامنيوتيك كافيتي وطبقه الاكتوديرم بقى اسمها ايه؟ امنيو اكتوديرمال جنكشن. ودي اخر مرحله قبل العمليه اسمها فولدنج. لان بعد كده مور اكسبانشن اوف امنيوتيك كافيتي بالفلويد اللي عمال يتعمل من الامنيو بلاست اللي فوق هيبتدي البيبي يلف على نفسه ويبقى الامنيو اكتوديرمال جنكشن اللي على البريفري دي تيجي من قدام وتحيط برينج في بطن البيبي اسمها بريمتيف امبيليكال ايه؟ رينج. يبقى دلوقتي الامنيوتيك كافيتي بقت حوالين ايه يا جماعه؟ حوالين البيبي. خلي بالكم من الكلام ده. وبعد كده هو يبتدي ادي بصوا المنظر ده بصوا معايا ادي الامنيوتيك ساك وادي اليوكساك. الوول بتاعي امنيون. مور انكريس في الامنيوتيك ساك يبتدي البيبي يلف معايا. قبل ما يلف الحته دي هنا امنيو اكتوديرمال جنكشن والناحيه الثانيه زيها. كل ما يعمل فولدنج يقربوا الجنكشنز من بعض لغايه لما يبقى الامنيو اكتوديرمال جنكشن يبقى حوالين الرينج اللي في بطن البيبي اللي طلع منها حاجات بتغادر بطن البيبي. بص الصوره دي شفناها قبل كده. ده الامنيوتيك ساك والوول بتاعها اسمه امنيون. ودي مين؟ اليوكساك. واللي بينهم مين؟ الامبريونيك ديسك وده الكونكتنج ستور. ايه دي؟ ايه اللي حوالين البيبي؟ كوريونيك كافيتي او اكسترا امبريونيك سيلوم. واللي بره طبعا الكوريون اللي طلع منه في المرض. بصوا كويس في الصوره دي. بعد ما البيبي ملف حوالين نفسه والامنيو اكتوديرمال جنكشن بقت حوالين البريمتيف امبيليكال رينج مور اكسبانشن هيعمل ايه؟ بصوا معايا. مور اكسبانشن اوف ذا امنيوتيك كافيتي. بصوا الاسهم دي هيحصل ايه؟ يقول لي الامنيون will be approximated to the chorion obliterating chorionic cavity. لما هيكبر الامنيوتيك كافيتي ده اكتر بصوا الاسهم هيقرب من مين؟ من الكور. ايه الكوريون ده؟ ده الجدار ده الكورونيك فيسل اللي احنا فيه. طب لما انا اقرب بالامنيون للكوريون يبقى الكافيتي دي اللي كان اسمها كورونيك كافيتي يحصل لها ايه؟ ده في اول الشهر الثالث. وصلنا للشهر ايه؟ الثالث. في اخر الشهر الثالث هتيجي صوره بعد شويه بس بص الصوره دي والصوره دي. ده الامنيوتيك كافيتي ده الكوريون لازم بتاعت والكورونيك كافيتي اللي بينهم اوبريتريتد. تاني الحته دي عشان ما حدش يسرح مني. الامنيوتيك ساك يا جماعه هتخلي البيبي يلف حوالين نفسه وتؤدي لتكوين امنيو اكتوديرمال جنكشن حوالين الرينج. الرينج دي اسمها ايه؟ اللي كانت على الاطراف قبل الفولدنج بريمتيف امبيليكال رينج اللي هي ده قبل الفولد. هنا في الحته دي بريمتيف امبيليكال رينج اللي طالع منها الحاجات دي. ركز معايا. الكافيتي دي مين؟
امنيوتيك. والكافيتي مين؟ كوريونيك كافيتي. يبقى الجدار ده مين؟ كوريون. والجدار ده امنيوتيك. لما بتكبر الامنيوتيك كافيتي نتيجه فلويد مور فلويد فورميشن هيقرب مين من مين؟ فتنفخ عامله زي البالونه عماله تتنفخ. فالامنيون اللي هو جدار الامنيوتيك كافيتي will be approximated to the كوريون ويقفل الكافيتي بينهم. مين الكافيتي اللي بينهم دي؟ مين دي؟ كوريونيك كافيتي. ده في امتى بيحصل الكلام ده؟ الشهر الثالث. في الشهر الثالث. في اول الشهر الثالث. تعالوا نشوف الكافيتي الثاني بيتقفل. بص الصورتين دول قبل ما اطلع الاسهم. حد يقول معايا من غير اسهم. ده بيطلع. ايه الكافيتي اللي حواليه دي؟ امنيوتيك. امنيوتيك. برافو عليك. طب ايه ده؟ كوريونيك. كوريونيك. برافو عليك. وده الكوريون. مين الديسيديو اللي مغطيه الكوريون؟ طب مين الديسيديو دي؟ طب ايه الكافيتي ده؟ دراي كافيتي. برافو عليك. ده الكافيتي. طب بص على الصوره دي والصوره دي. هيحصل ديفريشن تو كافيتيز نتيجه الاكسبانشن بتاع الامنيوتيك كافيتي هيتسد يتقفل تو كافيتيز. اول واحده كوريونيك في اول الشهر الثالث واليوتراين في اخر الشهر الثالث. مين بيقرب من مين؟ يقول لي في اول الشهر الثالث الامنيون اللي هو جدار الامنيوتيك كافيتي هيقرب من مين؟ من الكوريون ويقفلوا الكافيتي اللي بينهم كوريونيك كافيتي. مور اكسبانشن للامنيوتيك كافيتي هتزق مين بقى؟ الكوريون بالديسيدوا كابسولاريس على الديسيدوا برانكاز فيتلغي الكافيتي بتاع اليوتراين كافيتي. ده الفضل منه في اخر الشهر الثالث. المره الثانيه احسن. يلا الامنيوتيك كافيتي بتعمل ايه يا جماعه؟ ايه الستبس؟ ايه التغيرات اللي بتحصل؟ اول مره ظهرت فيها الامنيوتيك كافيتي كانت امتى؟ في اليوم الثامن. ازاي؟ يقول لي كان الانر سيل ماس اللور سيلز بتاعته عملت الهايبوبلازم وبقيه الخلايا. اعلى خلايا فيهم اللازر السايتو هتنزل فلويد. وراحوا سموا الخلايا دي وهي الروف بتاع الامنيوتيك كافيتي. الخلايا اللي فاضله تبقى الايجي بلاست وهي الفلور بتاع الامنيوتيك كافيتي. يبقى الاول الامنيوتيك كافيتي تحتها ايجي بلاست. بعد كده دخلنا على الاسبوع الثالث. الايجي بلاست هيغير اسم الايجي بلاست الى اكتوديرم. امتى؟ لما خلايا منه تنزل تعمل طبقه اندوديرم بدل الهايبو، وخلايا تنزل تمشي قدام تعمل الدوتوكور، وخلايا تمشي على الجناب تعمل الانترا هايبرونيك اكتوديرم. بعد ما نخلص دول بقى اللي فاضل ما نزلش من الايجي بلاست بقى اسمه اكتوديرم. وبقى دلوقتي الامنيوتيك كافيتي اللي فوق ماسكه في اطراف هذا الاكتوديرم بجنكشن اسمه امنيو مور اكسبانشن في امنيوتيك كافيتي. جنكشن ده هيروح فين؟ هيسراوند رينج في بطن البيبي اللي هي المكان اللي لم يتحد فيه الاطراف الاربعه في عمليه الفولدنج نتيجه خروج حاجات زي الكونكتنج ستوك وزي الفيتلاين داكت. تمام؟ فيبقى البريمتيف امبيريكال رينج دي اصلا كانت المارجن بتاع الديسك لما لف على نفسه فضلت الفتحه دي في بطن البيبي. انيو ديرمال جنكشن دي يا جماعه هتبقى اراوند ذا بريمتيف امبيريكال رينج بعد الفولدنج. طب بعد الفولدنج وعملنا الرينج خلاص وقفت اللعب على كده؟ يقول لك لا، مور اكسبانشن بتاع الامنيوتيك كافيتي هيقفل لك 2 كافيتيز في سكته. في اول الشهر الثالث هيقفل الكوريونيك كافيتي اللي براه. في اخر الشهر الثالث اليوتراين كافيتي كمان اتقفل. ازاي؟ يقول لي ادي اهو ده الامنيوتيك كافيتي، يبقى ده الامنيون اللي هو الوول بتاع الامنيوتيك كافيتي. الفلويد لو كبر هنا يتنفخ زي بالونه، فالامنيون يقرب من الكوريون ويقفل الكوريونيك كافيتي اللي بينهم. مور اكسبانشن الكوريون متغطي بالسيديو كابسولاريس هتقرب من مين؟ من البيزالس يلحموا مع بعض ويقفلوا الكافيتي الثانيه اللي هي اليوتراين كافيتي. يبقى في تطور الامنيوتيك كافيتي يا جماعه. اول ما كان ساك صغيره لغايه ما حوط البيبي وعمل انفلتريشن للكافيتيز اللي حواليه لان البالونه بتنفخ. فالبالونه بتنفخ دي بتقفل ايه؟ هتريح على مين؟ هتريح على الكافيتيز اللي حواليها. اول كافيتي حوالين الامنيوتيك كافيتي اسمه كوريونيك، والكافيتي اللي بره اسمها يوتراين. دول الاثنين مع البالونه لما تنفخ هنقفل الكافيتي الكوريونيك الاول وبعدين مين؟ اليوتراين. طب ليه ربنا؟ طبعا بصوا على الاسهم كده، راجعوا معايا بسرعه كده. انتوا قلتوا كويس معايا ديسيدور كابسولاريس برايفيريس بيزاليس كوريوفراندوزا. مين ده؟ امنيوتيك كافيتي. ده الامنيوتيك كافيتي بعد ما خلاص ما بقاش فيه لا كورونيك كافيتي ولا يوتراين كافيتي، الاثنين اتقفلوا خلاص. اهو ده يا جماعه ده الكورونيك كافيتي وده اليوتراين كافيتي، ده يتقفل في اول الشهر الثالث وده في اخر الشهر الثالث. ايه مواصفات الامنيوتيك فلويد؟ يقول لي عامل زي الميه ووتر، وكميته الطبيعيه من لتر لتر ونص. في النورمال بريجننت ميل الفلويد ده بيبقى من لتر لتر ونص. اوكي؟ ايه مصادر تكوينه؟ انا قلت مصدر واحد وخليت المصدر الاخير مفاجاه. امنيو بلاست ده البدايه، لكن بعد البيبي بنعمل فولدنج
والكدني تتعمل يبتدي ميكتوريت في الفلويد اللي حواليه يورين، تمام؟ بس يورين حلو واخدين منه اليوريا والكرياتينين على البلاسنتا لو تفتكر. اوكي؟ الفوليوم لو نقص او زاد يبقى ابنورماليتي، لو نقص يبقى اوليجو هيدراميوس، لو قل نص لتر بولي هيدراميوس. وهنشوف الاسباب ده. لو اكتر من 2 لتر، لان النورمال بتاعي من كام لكام؟ من لتر لتر ونص. يبقى المصدر بتاع الفلويد ده الاول الاميوبلاست، وبعد الكدني ما تتعمل يبتدي ان هو نيكتوريت يبقى يورين. يبقى من الكدني من الاميوبلاست. نعم؟ بتاعت واحد صاحبه بتاعت الجنين طبعا. مين اللي هينيكتوريت جوه اليوترس؟ بلاش الخيال الواسع اللي ساعات يودينا في مناطق خطيره. ليه ربنا خلق هذا الامنيوتيك فلويد اراوند ذا بيبي؟ تعالوا فكروا كده معايا ونشوف واحده واحده كده يا ترى ايه اللي بيحصل. في بدايه البريجنسي بتاكت از ووتر كشر يعني وسائل مائيه. في طبعا الام الحامل بتركب اتوبيسات، لا مش هتبقى جاهزه، والخبط والرزع، وممكن برضه يبقى في خناقات، فخبطه كده ده في الميه اللي حوالين البيبي. يبقى بيأكت از ووتر كاشر تو ابزورب اكسترنال تروما، يمتص الصدمات الخارجيه. انت لسه بتحكي اليوري جاي منفعل بشده. انا فاكرك زعلان ان البيبي عايم امنيوتيك فلويد جزء منه باليورين. اتأكت از هيت انسوليتور. الام دي في اماكن منخفضه الحراره، تلج حواليها او حر حواليها. حبايبي الحلوين خليكي معايا هنا. بعد كده بعد المحاضره وانتوا رايحين كل واحد يقول ما شعره بالنسبه لليورين المحيط بكده. المهم هيت انسوليتور. يعني ايه انسوليتور؟ عازل الحراره، فهو لا يتاثر البيبي بتغيرات الحراره الخارجيه. لو تحت الصفر ملوش دعوه، لو درجه الحراره فوق ال 40 ملوش دعوه، لان الميه اللي حواليه 37 حراره زي درجه حراره الام. كمان بريفنتس ادهيشن بين ذا امبريو اند وول اوف ذا يوترس، لان الامبريو لو كانت الميه دي قليله هيلتصق بجدار اليوترس بالغلاف اللي حواليه، لان الغلاف اللي حواليه قرب خلاص. الامنيون في الاخر لازق في جدار اليوترس. ممكن بيبي يبقى لازق في اليوترس لو الفلويد ده قليل، يبقى بريفنت ادهيشن بين فيتاس اند وول اوف ذا يوترس. وكمان بريفنت ادهيشن بين ديفرنت بارتس اوف ذا امبريو، لان الفلويد ده لو قليل ممكن يبقى دراعه طبعا لازق في جسمه كده، ممكن صوابعه تبقى لازقه في بعض. اوكي؟ يبقى دي في الايرلي بريجنسي الفلويد ده مهم انه يحميني يحمي الام الحامل من الاكسترنال تروما، فاهمني طبعا، ويدي انسوليتور، فهو عازل الحراره وفي نفس الوقت يمنع الالتصاقات ما بين الامبريو واليوترس وبين الديفرنت بارت اوف ذا امبريو ويز ات. في اخر البريجنسي هيحصل ايه؟ بيعمل ايه؟ طبعا ده السبيس فور اكيوميليشن اوف يورين، لازم يبقى في مكان يبقى في يورين. هتقول لي طب ما اليورين ده نازل وبعدين هيروح فين؟ دي كانت ساك مقفوله. حسن الحظ ان هو هيتخلص من هذه المشكله ان هو بيشرب الفلويد. كل واحد كده كلنا شربنا يا جماعه. وهو لما بيشرب الفلويد ده بيتعلم السكلينج، لان هو هيتولد يرضع على طول. هو بيتعلم ازاي يسكل، ازاي يبلع، بيستعمل شفايفه ولسانه ان هو يبلع. مش لسه هيتعلم، ده بيتولد عايز ياكل. فاهمين معايا يا جماعه؟ اليورين لو قلت لكم كويس، اليورين عشان الناس المتأذية، اليورين ما فيهوش قولينا وكده، ما حدش خلاص. كل واحد حول العالم باليورين يوصف الوضع اللي حواليه يطمنه ما يطمن. خلاص شربنا وراحنا. صح؟ ما علينا، المهم كتر خير اللي بيحاول يهدي اللي حواليه، ونرجع نيجي نشوف ان هو غير ان هو بيميكتوريت في هذا الفلويد وبيشرب منه عشان يتعلم السكلينج، كمان بيلعب ايروبيك. عارفين ايروبيك؟ مهم قوي للطفل عشان ماسل ديفلوبمنت ان هو يلعب. فبيجي يلعب في الميه دي ويعوم، ودي احد الاسباب اللي ممكن يخلي الامريكان كورد يلف حوالين رقبته، لان هو ملاهي.
قوي وتقول الولد خبطني في جنبي هاي وجعني مع الحركات بتاعته. طبعا اللي شاف حاجه زي كده لسه لم تختبر ومحدش لسه لم يختبر هذا، لكن ان شاء الله في المستقبل تعرفوا ان ده برغم انه مؤلم لكن شعور مفرح بالنسبه له. لما يبتدي البيبي يهزر معاه ويرقص ويضرب وهكذا. ده ايروبيك، سيبيه يلعب. هل الفلويد ده اهميه وقت الولاده؟ يقول لي ايوه، ده انت عندك مشكله كبيره ان وقت الولاده اليوترس بينقبض بعنف، فلو كان بينقبض على البيبي كان هيبقى مؤلم ليه وممكن يأذيه. فهو بينقبض على الفلويد ده، وفي نفس الوقت الفلويد ده لما يتضغط عليه من بره بالكونتراكشن بتاع اليوترس بيبتدي في بالونه في اللور بارت من هذه الساك بتبتدي تفتح السيرفكس اوف زيتوس. ايه السيرفكس ده؟ لو عنق الرحم بتعمل جراديوال سموث مش عنيف، لان دي بالونه بتاع ميه، بيعمل جراديوال سموث دايلاتيشن اوف سيرفكس، ده ممر الخروج، دي بوابه الخروج. واول ما يفتح السيرفكس فجاه اول كونتراكشن يدرس يروح معاه رابتشر للممبرين، فينزل الفلويد ده which is a sterile fluid، يعني فلويد حلو، يعمل ووشنج للفاجينا لو فيها اي مشاكل انفكشن او اي حاجه يعمل لها ووشنج عشان البيبي ينزل ما يعديش على اي انفكشن. يبقى فهمت وقت الولاده بيعمل ايه؟ اليوترس لما ينقبض لن ينتقل هذا الضغط للبيبي مباشره ان في فلويد بينهم. تمام؟ وايه كمان؟ دايلاتيشن للسيرفكس، وايه كمان؟ رابتشر للممبرين، وينزل الفلويد يغسل ايه؟ يغسل الفاجينا. تعالوا نقرا كده. فورميشن اوف باك وفوتر ذات جرادوالي دايليت السيرفكس، معلش الجزء اللي بره الشاشه. سترايل امنيوتيك فلويد هيعمل ايه؟ ووش ذا فاجينا، وطبعا الرابتشر اوف ذا ممبرينز والخروج الفلويد ده بيبقى علامه للام يلا على المستشفى. يعني في علامه قبلها على فكره، بس بيبقى ناس عندها وعي شويه اللي هو بيبقى عدد مرات الدكتور بتاع الام اللي متابع الحمل يقول لها عدد مرات الانقباض بيه كل قد ايه؟ يقول لها وصفيه كم مره؟ وبين كل مره ومره كام دقيقه لغايه رقم معين من المرات، والفاصل ما بين الانقباض والتاني بسرعه مستشفى. في ناس ثانيه مش هتعرف تحسب ده، خروج الفلويد ده العلامه، بس لازم تكون جنب المستشفى لان هي الوقت بيبقى قصير. يعني افتكر ان احنا نبطشيات النساء والولاده من البرانشات اللي ما كنتش بحبها بس لازم نعدي عليها في الامتياز. النبطشيه تبقى هاديه جدا. افتكر انا وزميلي هو دكتور جراحه جهاز هضمي دلوقتي، نقعد النبطشيه دي نتسابق في عيد الناموس للموت كل واحد. ليه؟ اصل العنين الناموس احجام اعداد غير عاديه. فمحدش ينطق في الناموس ده هو متوسط كميات غير عاديه. لا الساعه 12 ما تعرفش ايه اللي بيحصل الساعه 12 خالص، وفجاه الاسم كله يميل اسود، كلهم بيولدوا في نفس الوقت. ايه العاده ده؟ ايه العاده الغريبه ده؟ بندخل شويه في كشك الولاده. حبيبي في كشك خشب كده، كل كشك فيه واحده تولد دكتور وممرضه، كل واحد دور. تمام؟ وبره بقيه الدكاتره، فتلاقي الكشك شك مليانه، الحق يا دكتور. طبعا ما فيش نواب كلهم في الكشاك. احنا بقى كان عايز الحق يا دكتور، واحد تولد بره بسرعه نقلوه على ترولي ده سرير بعجل. انا ولدت واحده على ترولي في طريقنا للكشك. دي بتبقى مط يعني ايه؟ الولد قبل كده، الولد قبل كده مش محتاج دكتور. هو الموضوع بس اسم بس العيال الناس. الأمنيوتيك فلويد النورمال بتاعه الفوليوم كام؟ تشوفوا في الماتشات بتاعت الامتياز دي شوفان. انا هحكي لكم على المغامره بتاعت الطوارئ بتاعت عضو جدا. المهم كده بطشيه اسم الحروب يحبوا يزوجوا الممرضات بتاع اول ما اخش نبطشيه اول يوم. معلش يا دكتور عايزين اقول لك انا من النوع الممتاز جدا النبطشيه دي حصلت في المستشفى. مش حاجه اسمها روح وكلموني لو في حاجه. معلش عايزين اقول لك على حاجه ان في ارواح بتطلع واشباح. سمعت اصوات ما تخافش. لا بص يا بنتي الجمعه عملت حواليا انا عارف ان انا اول ما همشي كله هيروح. طبعا سمعت اصوات فعلا بس هي الاصوات دي بس عيان جوه بيتقلب. بس انا ما رحت الشغل لان هو في الحروف هم طول الليل كده، يعني طول الليل المريض بيبقى في مسكن بس متقلب لانه بيبقى جسمه محروف. كل حاجه ليها تفسير. المهم النورمال فوليوم بتاع الامنيوتيك فلويد من لتر لتر ونص. حد فاكر امتى اقول عليه قليل وامتى
الكربونات كتير. لما يلعب كام؟ 500 اوليجو هيدرامنوس. وطبعا ده هيعمل مشاكل زي ما قلت لكم. بولي هيدرامنوس لو فوق 2 لتر، والاسباب 35% من الحالات دي مش معروف السبب بتاعها. وفي جزء منهم بتبقى الام عندها سكر. الام اللي عندها سكر بيبقى فلويد كتير والبيبي بيبقى كبير. حاجه كبيره دايابيتس. وممكن يبقى مشاكل في البيبي نفسه. حاجه اسمها انيوكيفالي. اليوريتر ما قفلتش والبرين ما قفلش، فالسي سيلف بره. او سوبجيت اتريزيا، ما بيشربش بالنكتورين، ما بيشربش بالنكتورين. فطبعا بقت الكميه اللي بره اكتر، فبيقولوا دي ممكن تكون احد الاسباب اللي تعمل بولي. الاوليجو هيدرامنوس ممكن رينال اجينسيس. ليه؟ يعني ايه اجينسيس؟ يعني الكدني ما اتكونتش. طب لو كدني ما اتكونتش يبقى في نكتريشن؟ يبقى في شرب، يبقى في لون قليل. فهمتوا يا جماعه عمليه الكافيتي؟ ده سؤال مهم جدا. فهمتوا الستبس اللي عملها؟ اوكي. نعم. الدايبيتس دايما السكر بيحتفظ بالفلويد، بيحب الفلويد، فبيحوش الفلويد في الجسم، بيوديها في الجسم. السكر والملح. جسمها كله فبيختزل الفلويد في الجسم. اللي يخرج عن اليورين يخرج، والثاني اللي ما يقدرش يخرج عن اليورين بيتوزن في ماشي. حد اسمها عشان زي الغلط دي. بصوا يا جماعه، طبعا في ناس هتقول لي دلوقتي اليوكساك النهارده هيبقى كتير. لا، هتلاقوا اليوكساك انتوا عارفين مراحله. في حاجه اسمها برايمري يوكساك، سكندري يوكساك، ديفينيتيف يوكساك. لكن اللي مش عارفين بس الفانكشن، لان اقوله اللي هو دي الفانكشن. يلا مع بعض يا جماعه. سؤال موضوع الاخير معايا النهارده اليوكساك. اعرفوا العناوين دي الاول. في حاجه اسمها برايمري يوكساك، حاجه اسمها سكندري يوكساك، وديفينيتيف يوكساك. ايه الفرق بينهم؟ دي بلس سيست في اليوم السابع، لكن في امنيوتيك ولا يوكساك. كانت البلس سيست اهي تروفو بلس من بره وينر سيل ماس من جوه بس. ده في اليوم الثاني. مين اللي اتكون الاول؟ الامنيوتيك كافيتي. فاكرين؟ لما عملت امنيو بلس وبلس بقى في بينهم ايه؟ امنيوتيك كافيتي. وما زال حتى الان المكان ده مش يوكساك. في اليوم الكام بقى يبتدي اليوم الجاي بعد الامنيوتيك كافيتي يبقى في اليوم الثامن، اليوكساك في التاسع. ازاي؟ يقول لي اهو، يقول لي الهايبو بلس سيلز كده. فدي الخلايا دي اسمها الهايبو بلس. الهايبو بلس سيلز دي يا جماعه بتنزل لي خلايا فلاتنز تبطن الكافيتي اوف ذا بلس سيست وتعمل ميمبرين اسمه ايه؟ بقى اسمه برايمري يوكساك. يبقى في اليوم التاسع بتكون مين؟ برايمري يوكساك. ازاي؟ فلويد؟ لا مش فلويد. الكافيتي اصلا كانت موجوده بس كان اسمها بلس سيل او كافيتي اوف ذا بلس سيست. امال ايه اللي حصل؟ سيلز من الهايبو بلس نزلت بطلت الكافيتي فعملت وصل في الميمبرين. ده برايمري. نيجي للسكندري اهي. السكندري يوكساك دي في الكورونيك فيسل. في اليوم 12 يبتدي يحصل 3 تغيرات يخليني اقول ده سكندري يوكساك. التغير ده ايه؟ يقول لي الاكسترا جرونيك سيلوم اللي اتعمل قطع حته من البرايمري يوكساك صغرها. يبقى اول حدث ان احنا عملنا بانشينج اوف. هتلاقوا مكتوب عندكم ان الاكسترا جرونيك سيلوم ده قطع حته. لو معاك بالونه وجيت في الوسط عملناها كونستريكشن وقطعت منها حته، بقت البالونه اللي فوق اصغر ودي هتختفي. اسمها اكزوسيلوميك سيست، مش هتفضل. واللي فضل ده سكندري. نيو سيلز جنريشنز جايه من الطبقه دي هايبوبلاست تبطن بدل الكوستالز والبرين. يبقى نيو جنريشن سيلز غيرنا البطانه. والسيلز دي بيسموها اندوديرمال سيلز. استعملوا كلمه اندوديرمال سيلز باعتبار ان ده هيبقى مكانه اندوديرمال بعد كده، فقالوا هنسميها اندوديرمال. لكن ما هياش سيلز الاندوديرمال اللي احنا عارفينها. ليه سموها اندوديرمال؟ اقول لكم كده لان بعد الفولدنج قبل الفولدنج اليوكساك دلوقتي بطلها اندوديرمال. والطبقه اللي فوق دي مين؟ قبل الفولدنج على طول اندوديرمال. فبقت الساك كلها اندو. وبعد كده لما يعمل فولدنج يعمل كات. فبقت الخلايا دي والخلايا دي عملوا مع بعض حاجه واحده. فقال لك عشان يعملوا حاجه واحده مع بعض فهيسميها اندوديرمال، بالرغم انها اتعملت قبل ده ما يبقى اندوديرمال. بس هتفضل لغايه ما يبقى اندوديرمال. مش فاهم حاجه. الخلايا دي يا جماعه نزلت من الهايبوبلاست اسمها ايه؟ اندوديرمال سيلز. حل مين؟ اللي هو سيلز ميمبرين. بقت اليوكساك متبطنه بمين؟ باندوديرمال سيلز. واللي فوق مين؟ هايبوبلاست. اوكي؟ ده اليوكساك اللي اسمها سكندري.
طب ليه سمينا دي اندوديرمال سيلز بالرغم ان اللي جايين منها اسمها هايبوبلاست؟ ما هو الهايبوبلاست دي هتختل بعد كده بطبقه اسمها اندوديرمال باعتبار ما سيكون ان كلهم هيبقوا بطلع واحده. فقالوا على دي هنسميها اندوديرمال سيلز، تمام؟ زي الهايبوبلاست اللي يستخدم في الاندوديرمال، لان هيتاخد منها جزء جوه البيبي، جزء من اليوكساك يبقى جوه البيبي في حاجه اسمها الجت. فراحوا من بدري راحوا مسمينها اندوديرمال سيلز. ده الحدث الثاني. يبقى الحدث الاول اعطانا حته من البرايمري يوكساك المفروض، الحدث الثاني خلايا نزلت فانخفضت الاسره بالتريد، الحدث الثالث مش باين في الصوره دي، لكن المفروض اللي بيطلع من هنا ديل يخش جوه الكونكتنج ستور. الديل ده اسمه ايه؟ الانتويس. برافو عليكم فاكرين، ده ينفعني في الامبيريكال كورد المحاضره اللي جايه ان شاء الله. اهو يبقى ايه الثلاث تغيرات اللي حصلوا في البرايمري يوكساك عشان يبقى سكندري؟ اول حاجه غيرنا البطانه. نيو جنريشن اوف سيلز جاي من الهايبوبلاست سميناها اندوديرمال سيلز. دي اول حادثه. ثاني حادثه طلعنا حته بالاكسترا مينوكسيلوم، والحته اللي طلعت جنريت واللي فضل سكندري. اخر حدث خروج دايفرتيكولم يعني انبوبه من الكودا بارت اوف ذا يوكساك جوه الكونكتنج ستور وسميناها ايه؟ الانفورس. طب ده السكندري. امال ايه الديفينيتيف يوكساك؟ بعد النتوكول. مين فاكر؟ بعد الفولدنج الجزء اللي يفضل بره اسمه ديفينيتيف يوكساك، وده بيتوصل بالميد داكت بضغط اسمها فيتلاين داكت. كانت احد الاسباب البريمتيف رينج ما اتحملش. تمام؟ ايه فوائد اليوكساك؟ نشوف مع بعض. اول حاجه بعد الفولدنج بتشترك في تكوين الجات باجزاء اللي هم مين؟ فور جات، ميد جات، وهاند جات. الالانتايس اللي طالع من السكندري يوكساك ده هيشترك في تكوين حته من اليورينري بلادر. ده سنه ثانيه نعرفها بس نعمل بارت من اليورينري بلادر. فاكرين بريمورتال جيرم سيلز زمان خالص في الصغيرين في اول محاضره لما قلنا البريمورتال جيرم سيلز جايه من الكودا وول اوف ذا يوكساك؟ هي اللي بتاخد الكودا وول. ما هو الامبريونيك ديسك كده، ده كرينيال اند، ده كودا اند اللي طالع منه الكونيكلي ستوك، ودي اليوكساك اللي طالع منها الالانتايس من الكودا وول. في خلايا بتطلع وتهاجر. طب الخلايا دي ايه؟ نوعها ايه؟ اندوديرمال سيلز. صح؟ لان الالانتويس معناها ان في السكندري ستيج والمطالعه بتاعتك دلوقتي اندوديرمال سيلز. فيقول لك كده السيلز دي اسمها بري موريال جيرم سيلز، بتيجي من الكودا الاولى في يوكساك وتهاجر التستس او اوفر. مش وي طبعا، او عشان تبقى سبرماتوجونيوم او اوفوجونيوم ويعمل سبرماتوجينيسيس او هو ايه؟ اوفوجينيسيس. اليوكساك الديفينيتيف في ضغط طالع منها اسمها فيتلاين داكت، بيتكون حواليها فيتلاين فيسلز. في الميزوديرم اللي حواليها بيتكون فيتلاين فيسلز. الفيتلاين فيسلز دي بيفضل جزء منها جوه البيبي واللي بره بيختفي. اللي جوه البيبي بيعمل فين؟ بورتال فين وارتريز اوف انتستين. الفيتلاين فيسلز دي داخله وطالعه من بطن البيبي. الجزء اللي جوه بطن البيبي هيفضل واللي بره يختفي. اللي جوه هيفضل باسم ايه؟ بورتال فين وارتريز اوف ذا جات او اوف انتستين. الكلام ده هقوله مع الامريكا كورد مره ثانيه بس نعرفه النهارده مره. اخر حاجه الناس كانت بتسمي البلاد سيلز. اول ظهور ورؤيه للبلاد فيسلز كانت في الميزوديرم اراوند زي يوكساك. هو الميزوديرم اراوند اليوكساك ده كان جاي منين؟ من الاكسترا من الميزوديرم. طب كان سوماتيك ولا سبلانكيك؟ سبلانكيك. هو بقى الميزوديرم ده الخلايا بتاعته تتحول لريد سيلز ووايت سيلز وبليتلتس. ده اول ظهور. بعد كده الليفر لما يتكون يبتدي الليفر والسبلين يساعدوا، وبعد كده البومر يدخل في اللعبه مصادر تكوين البلد. بس اول مصدر في الميزوديرم اراوند ايه؟ اراوند اليوكساك. راجعوا معايا كده تاني الفانكشن الظاهره اوف يوكساك يا جماعه. انتوا فهمتوا البرايمري والسكندري والديفينيتيف. ايه الفرق بينهم؟ طب عايز الوظائف. اليوكساك دي في الطيور نيوتريشن، في الهيومن ليها وظائف اخرى. ايه هي الوظائف الاخرى؟ شير ان ذا فورميشن اوف ذا جات. فور جات، ميد جات، هايند جات. قبل الفولدنج كان الامبريونيك ديسك كده وكانت اليوكساك تحت. لما يتني كده تتاخد حته منها جوه في الفور جات. من ورا في الهايند جات، في الجناب سحب حته فين؟ في الميد جات، فاشتركت في تكوين الجات. فور جات، ميد جات، وهايند جات. ده اول فايده. ثاني فايده ان الانتويس اللي هو جزء من السكندري يوكساك هيعمل جزء من اليورينري بلادر. هيعمل جزء من مين؟ من اليورينري بلادر. ثالث فايده من الكودا الوول بتاع اليوكساك بيطلع سيلز اسمها بريمورديال بدائيه. بريمورديال بدائيه، بريمورديال جيرم سيلز. بريمورديال ايه؟ جيرم سيلز. دي بتهاجر بتروح للتستس او الاوفري عشان تعمل سبرماتوجينيسيس او اوفوجينيسيس. الجزئين اللي فاضلين، وظيفتين اللي فاضلين لهم علاقه بالبلاد. في حاجه اسمها فيتلاين فيسلز وفي بلاد سيلز.
الفيتلاين فيسلز اراوند ذا فيتلاين داكت، طبعا اسمهم فيتلاين فيسلز، يبقى حوالين الفيتلاين داكت. مين يقول لي ايه الداكت؟ ايه هي الفيتلاين داكت يا دكاتره؟ اللي هي بين الساك اللي جوه اللي بره، اللي كانت الجيب ساك والميد داكت جوه. الداكت دي في الامبليكال كورد، من ضمن محتويات الامبليكال كورد اللي هنعرفه بعد كده. الميزوثيرم اللي حواليها بيعمل فيسلز اسمها فيتلاين فيسلز. الفيسلز دي جزء منها جوه البيبي، جزء منها بره في الامبليكال كورد. اللي بره هيختفي واللي جوه يفضل از بلاد سبلاي اوف انتستين. الانتستينال ارتريز والفينوس درينج بورتال فين، حاجه اسمها بورتال فين عشان يعمل الليفر. بيجيب الاكل اللي متصنع من الانتستين رايح للليفر عشان يعمل له ايه؟ ميتابوليزم. ايه الحاجه الثانيه اللي ليها علاقه بالبلاد؟ اللي هو البلاد سيلز، خلايا دمويه تتكون لاول مره في الجدار بتاع مين؟ اليوكساك. يبقى دي اليوكساك. النهارده يا جماعه عملنا 3 مواضيع مهمين جدا، بلاسينتا باجزائها، الامنيون والامنيوتيك كافيتي واليوكساك. بكره ان شاء الله المحاضره بتاعتنا فين والساعه كام؟ الساعه 11 في دكتور جيهان مدرج بيت. عندكم حاجه؟ دكتور جيهان؟ طيب يبقى انا هجيبكم في محاضره الساعه 12 هنا. دكتور ايهاب جاي. طب هسألكم حاجه، يوم الخميس اللي هو المحاضره الاخيره في قبل فاضي؟ فاضيه. المحاضره الساعه 2 يعني واحده اللي فاضيه؟ ممكن الخميس يا جماعه يجي واحده نقعد محاضرتين ورا بعض. ايه اللي فاضل لنا عشان تبقوا عارفين؟ الامريكان كورد هبتدي بالرينج. اول خطوه في تكوين الامريكان كورد بريمة الامريكان رينج، وايه اللي بيعدي فيها؟ وايه فايدته وايه طوله والكلام ده كله. وبعدين موضوع لذيذ قوي اسمه توينز، توائم. وبعدين ايه اللي بيعمل مشاكل في البيت؟ وده هيبقى نهايه الامبريولوجي بتاعنا يوم الخميس باذن الله.